السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف طبعا من هذا الفيديو ان شاء الله هو لا كوريكسيون ديال الكيو سي ام ديال المانجمنت. ملي كنقولوا كيو سي ام ديال المانجمنت، ملي كنقولوا المانجمنت هو علم التدبير، هو كيفاش ممكن انني سي لار دو جيري لي بيان، هو كومون جو بو جيري لي بيان ديالي، كيفاش انني نسير، كيفاش انني ندبر الاملاك ديالي. كما كتعرفوا بان الموديول ديالكم مقسم من دو بارتي. لا بروميير بارتي هي لونتربريز و لونفيرونمون ديالها، و لا دوزيام بارتي هو لو بروسيسوس، يعني لي فونكسيون برينسيبال دو لونتربريز، لا فونكسيون برودكسيون كوميرسيال فينانسيير اي جي ار اش. اذا غنحاول ما امكن نعطيكم فكره كيفاش كنخرجوا كيو سي ام في مانجمنت على حسب الاسئله. لونتربريز واش هي؟ اون بيرسون مورال. حنا عندنا في التعريف ديال لونتربريز بان عندنا واحد التعريف جوريديك كيقول بان لونتربريز هو شخص معنوي. ملي كنقولوا شخص معنوي يعني له واجبات ولديه حقوق. وطبعا انا ادعوكم انكم تشوفوا الريزومي سامبل نمره واحد ديال لو شابيتر نمره واحد، يعني الملخص ديال الشابيتر نمره واحد، وغتجبروا بان كاينه 3 ديفينيسيون بانها اجون ايكونوميك ayant pour objectif la production, centre de répartition de richesse, centre de la prise de décision. ثلاثة التعاريف. يعني عفوا قلنا agent économique ayant pour objectif la production, un regroupement humain هذا définition sociologue، وطبعا définition آخر personne morale. إذا personne morale صح. Une personne physique non، لأن personne physique هما الأشخاص. بيرسون مورال الشركات والمنظمات والجمعيات وداكشي. ان اجون ايكونوميك صحيح، فاعل اقتصادي. الفعاليات الاقتصاديه حتى لو كونسوماتور يعتبر فاعل اقتصادي. ان اتر ايكونوميك كائن اقتصادي نو، ما كنقولوش كلمه كائن. ان سونتر دو ديسيزيون وي، مركز قرار وي. ان ليو ديبانويزمون هومان نو، هو ماشي بلاصه باش نتمتعوا ولا باش الناس يتمتعوا ولا نو. ان سونتر دو كونسوماسيون لا، هو ان سونتر دو برودكسيون وي، ولكن ماشي ان سونتر دو كونسوماسيون، لان الشركه كتنتج وما كتستهلكش، اللي كيستهلكوا هما لي ميناج، الاشخاص. اذا لونتربريز est une personne morale، un agent économique، centre de décision. ثلاثه ديال الاجوبه. parmi les réponses suivantes lesquelles sont fausses. من بين الجمل اللي عناتيوها لك دابا شنو هو الجمل اللي خاطئين؟ L'entreprise est un agent économique dont la fonction principale est la production des biens et services. الشركة هو عبارة عن فاعل اقتصادي، المهمة ديالو هو إنتاج السلع والخدمات. طبعا definition exact. الشركة هي فاعل اقتصادي، المهمة ديالها الإنتاج وإنتاج السلع والخدمات. أيضا الشركة هي مكان لتوزيع الثروة. L'entreprise est un agent économique qui contribue، يساهم في la répartition de la richesse، في توزيع الثروة. جملة صحيحة. L'entreprise est un signe de richesse personnelle non، ماشي علامة للغنى الذاتي ولا الغنى الشخصي non. L'entreprise est un lieu de confrontation sociale، إلى المواجهة الاجتماعية non، c'est un regroupement social، ولكن ماشي confrontation، ماشي مواجهة يعني conflit يعني صراعات non، هو مجموعة من الأشخاص oui. L'entreprise réussit uniquement grâce à la compétence et au dynamique de son patron non. L'entreprise كتنجح فقط بالباترون ديالها، باترون طبعا اللي هو مولاها صاحب الشركة، والدينامية ديالو وشنو اسمه والثقافة ديالو والمؤهلات ديالو نو، كتنجح بجميع الفاعلين اللي كاين فيها، العمال كل شيء من الاول حتى الاخر بها باش كتنجح. هادشي اللي كنقولوا في المانجمنت. اذا l'entreprise est un agent économique dont la fonction principale la production de biens et services vrai.
l'entreprise est un agent économique qui contribue à la répartition des richesses, oui. وآخرين طبعا كاملين خاطئين. Quels sont les principaux objectifs économiques de l'entreprise؟ هناك أهداف اقتصادية. هناك أهداف اقتصادية. Augmentation de la rentabilité. الرفع من المردودية. oui طبعا. المردودية هي le rendement الفلوس. Agrandir les parts de marché. الرفع من الجزء ديال المارشي اللي مرتبط بالشركة. أنني نرفع الجزء من المارشي اللي كنبيع فيه. كنت كنبيع كان السوق كنت كنمثل أنا كمثال 5% من المشتريات السوق. أنا ما كرهتش نولي 50%، نص دو السوق يشري من عندي. السوق هو مجموعة من الكليان زعما. réaliser le profit. طبعا. assurer l'épanouissement humain non. permettre de réguler les activités non polluantes. أننا نساهم أننا نعمل أنشطة ماشي ملوثة. هذا هدف ولكن ماشي اقتصادي. assurer l'épanouissement humain هدف ولكن ماشي اقتصادي، وإنما نقدروا نقولوا هدف اجتماعي etc. إذا réaliser le profit, agrandir les parts de marché, augmenter la rentabilité, 3 objectifs principaux de l'entreprise. Parmi les produits suivants, lesquels sont des produits d'équipement؟ ملي كنقولوا لي برودوي ديكيبمون هما التجهيزات، هما لاكتيف ايموبيليزي اللي كنقراوهم في الكونطا، هما التجهيزات اللي كنحتاجوها. لو لي الحليب نو، هذا سي ان بيان دو كونسوماسيون، هذه ماده استهلاكيه، هذا سي ان بيان نون دورابل ما كيدومش بزاف. La voiture personnelle, non. إذا كانت لا voiture de tourisme, oui. إذا كان لوطوبيس اللي كينقل العمال وكيجي، oui. ولكن لا voiture personnelle لا. ماشي تجهيزات بالنسبة للونتربريز. كاميون، oui. كاميون دو ترونسبور، oui. تجهيزات إيكيبمون كتعاون على الخدمة. ماشين أكودغ، oui. الآلة، oui. balador je sais pas كلمة balador شنو المعنى ديالها. دونك لا فواتور بيرسونيل لي نو. كاميون ماشين أكودغ طبعا جاوب بجوجهم صحيحين. واخر طبعا بقشوا عليه وشوفوا طبعا شنو كيمعني. وصلنا ل4. دابا نمشي خوتي طلبة 5. Parmi les produits suivants, lesquels sont des produits de consommation durable؟ ملي كنقولوا دورابل يعني كيدوم وقت طويل. دورابل كيدوم وقت طويل، يعني العكس نون دورابل دغيا كيتسالى كتستهلكو كيمشي. دورابل العكس، المده ديالو طويله. ريفريجيراتور اللي هو طبعا فحال شنو اسمه ثلاجه ولا، وي طبعا. افيون وي. بسكوي نو كتاكلو دغيا، هذاك نون دورابل كيمشي دغيا. تليفون بورتابل هذاك سيمي دورابل نص. بواسان فريش نو. بواسان طبعا هي الحوتة نو. إذا ريفريجيراتور وي كيدوم. افيون وي. بسكوي نو. تليفون بورتابل نص. بواسان فريش هيدا وهيدا. إذا غتلاحظ بأن كاينة لي برودوي اللي كيتعطلوا وكاينين لي برودوي اللي ما كيتعطلوش. كاينة ان برودوي ديكيبمون وكاين ان برودوي دو كونسوماسيون. دو كونسوماسيون فحال هاد بيسكوي، فحال ديكيبمون لا. ديكيبمون هو اللي كنجهزو به المحل، بيرو، ماتيريال انفورماتيك، هو داك لاكتيف ايموبيليزي اللي قريتي في الكونطا. Qu'est-ce qu'on entend par classification économique des entreprises؟ شنو ممكن تفهم بالترتيب ولا التصنيف الاقتصادي ديال الشركات؟ شنو ممكن تفهم؟ واش ممكن نفهموا هذه؟ Classer les entreprises par source de leur capital? Non. Par leur capital? Non. الكابيتال هو يعني رأس المال، من يملكه. ملي كنقولوا من يملكه يعني من المسؤول على الشركة. المسؤولية هو تصنيف قانوني باش نعرف شكون مولاها. إذا le capital, la détention de la capitale est une classification juridique.
إذا هذه لا. Classer les entreprises par origine de leurs propriétaires. خصنا نعرفوا واش الشركة، خصنا نعرفوا الآصال ديال الملاك د الشركة. نو، هذه غير باش نعرفوها واش ديالنا ولا ماشي ديالنا، واش ناسيونال ولا étranger. Classer les entreprises par secteur et par branche d'activité. Oui. نصنفوا les entreprises حسب القطاع وحسب les branches ديال ديك القطاعات. حسب واش في القطاع الأول. شنو هو القطاع الأول؟ هو الاستغلال المباشر للمصادر الطبيعية، السمك، الحليب، etc. Classer les entreprises selon la taille. Oui. Petite entreprise, moyenne entreprise ou grande entreprise. Oui, صحيح. Classer les entreprises selon leur perte en capital. كنكلاسيوها حسب الخسارة ديالها في رأس المال. نو. إذا اللي كيبقاونا classer les entreprises par secteur et branche d'activité ou classer les entreprises selon la taille de leur effectif. جوج طبعا صحيح. Attribuer à chacun des entreprises suivantes un numéro من 1 حتى 3 pour désigner le secteur économique auquel elle appartient. قلنا القطاع الأول هو القطاع ديال الشركات اللي يعملوا في المواد الأولية مباشرة، يعني ما كيحولهاش. الثاني هو الشركات الصناعية اللي كتحول المادة. القطاع الثالث هو قطاع الخدمات، الصحة، الكومونيكاسيون، التعليم، اكسيتيرا. نشوفوا دابا لا فاش كيري القطاع الأول. علاش؟ لأنه استغلال المباشر للموارد الطبيعية بدون تحويل. ماروك بوا يعني النجارة يعني ما بين قوسين، النجارة يعني الشجار، يعني كيجيبوا الشجار وكيقطعوهم اكسيتيرا. إذا القطاع الأول. Office national des chemins de fer. المكتب الوطني للسكك الحديدية. السكك الحديدية النقل، إذا خدمة، إذا القطاع الثالث. Office national des chemins de fer كينتمي للقطاع الثالث. علاش؟ لأنه كيهتم بالنقل اللي هو خدمة. سوسيتا اي سوريا، جو سي با هاد الشركات شنو كيعملوا بالضبط. لا بنك بوبولار، البنك التجاري، البنك التجاري، الفلوس اكسيتيرا. إذا خدمة. إذا سيتون القطاع الثالث الخدمات، القطاع الثاني قطاع صناعي، والقطاع الأول طبعا هو القطاع اللي مباشرة عنده طبعا حق في الاستغلال المباشر للموارد الطبيعية، l'exploitation directe des ressources naturelles بدون تحويل طبعا. حقنا لافاشكيري ولا شي شركة الحوت ولا شي حاجة. كوشي لي ريبونس فوس، كوشي لي ريبونس الخطأ. Le mini-entreprise compte moins de 10 salariés. Le micro-entreprise compte plus de 10 salariés. L'entreprise multinationale fabrique et commercialise dans le monde entier. La grande entreprise compte 200 salariés et plus. طبعا نبدأ بالأخرانية. La grande entreprise compte 200 salariés et plus. Non. La grande entreprise من 1000 فوق. L'entreprise multinationale fabrique et commercialise dans le monde entier. Oui. L'entreprise multinationale هي متعددة الجنسيات. متعددة الجنسيات يعني كتفابريكي وكتكوميرسياليزي، يعني كتصنع كتصنع وتتاجر، يعني كتعامل طبعا، كتبيع وتشري، كتنتج وكتبيع، كتكوميرسياليزي، كتبيع، تسوق، الكلمة ما بنات لي بالعربية. إذا كتقوم بعملية الصناعة والتسويق في العالم كامل، عليها كتسمى ملتي ناسيونال، متعددة الجنسيات. لا ميكرو انتربريز كونت بلو دو 10. نو، أقل ماشي بلو، أقل. لو ميني انتربريز موان دو 10 ممكن تكون صحيحة، ولكن متأكدش من ميني انتربريز شحال بالضبط. La société anonyme I. واش une entreprise qui n'a pas d'adresse fixe. واش المعنى de la société؟ la société كنقولوا la société anonyme يعني
شركة المجهولة الهوية، ماشي المجهولات البلاصة زعما المجهولات الهوية، هو أننا كنعرفوا الكابيتو، ما كنعرفوش الأشخاص مولاهم. المسؤولية لا تلقى على ديك الناس اللي كيملكوا الكابيتال، هذا هو المعنى زعما. إذا une société de capitaux dont les actions se vendent en bourse، ممكن نقولوا une société de capitaux اللي l'action ديالها كيتباعوا في لا بورس، هذه نورمالمون حتى هي une société anonyme. Une entreprise où les propriétaires ont une responsabilité limitée à hauteur de leur contribution en capital. واحد الشركة اللي الملاك ديالهم عندهم واحد مسؤولية تتحدد بمساهمتهم في الكابيتال. هذه طبعا أي شركة المسؤولية نورمالمون ماشي مسؤولية القرار، ماشي مسؤولية لا ديسيزيون، القرار مرتبط بشحال عندك في الكابيتال. وي une entreprise qui appartient à l'État هي واحد l'entreprise كتنتمي للدولة، لا هي واحدة LSA اللي هي شركة مجهولة الهوية سوسيتي انونيم، هي une société de capitaux كما شفنا، هي الجواب والجواب هذا. une société de capitaux dont les actions se vendent en bourse. وي هذه هي اللي الاسهم ديالها كيتباعوا في البورصه، كتسمى une société de capitaux، شركة رأس المال اللي الأسهم ديالها كيتباعوا في البورصة. إذا سوسيتي أنونيم هي سي une société de capitaux، شركة رأس المال. On devient entrepreneur grâce aux conditions subjectives et objectives attribuées aux conditions suivantes le lettre S ou la lettre O selon que veut juger qu'il s'agit de conditions subjectives ou objectives. هذه مزيانة، أنك تولي entrepreneur، أنك تولي مستثمر حسب هناك شروط موضوعية. ملي كنقولوا موضوعية ما مرتبطاش بالذات ديالك، مرتبطة بالمحيط ديالك. ملي كنقولوا ذاتيه سوبجيكتيف مرتبطه بشي حاجه ديالك، شي حاجه مرتبطه بالمستثمر، بالشخصيه المستثمر، بالافاق المستثمر. اذا إيغيتاج فاميليال، الورث ما مرتبطش بيك، مرتبط باللونطوغاج ديالك، جالك الورث. اذا جالك الورث غادي تنوض وتعمل شركه حيت عندك الفلوس، دونك هذا اوبجيكتيف موضوعي ما مرتبطش بيك. اوبورتونيتي ايكونوميك، هناك فرص اقتصادية في ذاك المجال، إذا أوبجيكتيف ما مرتبطش بيك. كونيسونس بارتيكولير، معارف خاصة، انتينا عندك معارف، انتينا واعر في ذاك الدومين، إذا هذا سوبجيكتيف ذاتي مرتبط بك. انسيتاسيون فيسكال، هناك تشجيعات ضريبية، ربما ذاك المجال غينقصوا له الضرائب اكسيتيرا، هذا أوبجيكتيف ما مرتبطش بك. كاركتير بيرسونيل، هناك صفات شخصية، صفات خاصة فيك كتعاونك أنك تكون واعر، كتعاونك أنك تكون رئيس ولا مدير شركة، إذا شي حاجة سوبجيكتيف. ديزير دو بوفوار، هناك رغبة في السلطة، إذا هذا بيرسونيل، هذا سوبجيكتيف. هيريتاج فاميليال أوبجيكتيف. اوبورتونيتي أوبجيكتيف. كونيسونس بارتيكولير سوبجيكتيف. incitation fiscale objective, caractère personnel subjectif, désir de pouvoir subjectif. Pour créer son entreprise, il faut la situer sur le marché et sur le secteur. Marquer avec M ce qui appartient au marché et avec S ce qui appartient au secteur. Et pour créer une entreprise, il faut la situer sur le marché, le marché et sur le secteur. وعلى المجال ديالك. ماركي افيك ام اللي كينتمي للمارشي، وماركي افيك اس اللي كينتمي لو سيكتور. اذا لي بارتنير، لي كونسوماتور، لي فورنيسور، لي كونكورون. اذا ملي كنقولوا المارشي فيه جوج، فيه لي بارتنير الشركاء ديالك، وفيه لي كونكورون اللي هما المنافسين ديالك. لو مارشي فيه جوج د الناس اللي كيهموك، الكليون والفورنيسور اللي غادي يزودوك بالمواد الاوليه، وطبعا لي كونسوماتور اللي هما طبعا الكليان ديالك. اذا اس لي كونسوماتور، لي كونسوماتور اي لي فورنيسور، وطبعا اللي كيبقى لو سيكتور اللي هو لي بارتنير اي لي كونكورون. القطاع هو مجموعه من الشركات،
هناك شركاء ديالك وهناك منافسين ديالك. المارشي كيتكون من الفورنيسور والكليان وانتينا اكسيتيرا. نتمنى ان شاء الله هاد الكيو سي ام، هاد لا فيديو دو كيو سي ام نيميرو 1 يكون عجبكم. كنتمنى لكم التوفيق خوتي، الله يحفظكم، وان شاء الله كنتمنى لكم مشاهدة طيبة. لا يوفقكم ونسألكم دعاء إخواني وأخواتي.